السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اصحابي حبايبي عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. جيبة او سكرت حلوة قوي، سهلة وبسيطة جدا. لو انت مبتدئة هتقدري تعمليها، وكمان انا هشرحها ازاي نعملها لأي مقاس وازاي نكبرها لأي مقاس، سواء للكبار او الصغار او السن المحير. تقدري تختاري الالوان اللي انت عايزاها واعملي تشكيلة الوان حلوة، ممكن لونين وممكن 3 ممكن 4 الوان، ممكن لو عندك بواقي الوان اعملي كل سطرين لون، بس المهم يكونوا متناسقين سوا مع بعض. انا هشرح لك ازاي تكبريها لكل المقاسات، هي تكرار سطر واحد. ما تنسيش تشتركي في القناة وكمان تفعلي زر الجرس عشان يوصلك إشعار جديد بكل شيء أنا بعمله. ويلا بينا نشوف خاماتنا وحاجتنا. تعالوا نتعرف على الخامات اللي احنا هنعمل منها الجيبة أو السكرت الحلوة دي. الحقيقة اللونين دول اللي اختارتهم البنوتة اللي احنا بنعمل لها السكرت. احنا حاولنا نقنعها تختار لون فاتح ولون غامق سكرت في السكرت، أبدا أبدا هي اختارت اللونين دول، ودول بناء على ذوقها. هنشتغلها ونشوف ذوق البنوتة عامل ازاي في السكرت الحلوة دي. هي بصراحة جميلة جدا وهي مختارة لونين حلوين، بس أنا حاسة إن هم غامقين على أطفال، بس إيه احنا هنفذ لها طلبها. احنا هنشتغل البنوتة دي هنشتغلها قلنا لسن 7 سنين. تمام. الخيط ده خيط استوكات، تخانته بتخانة اللي هو الخيط البرنسس بنفس التخانة، بس الحقيقة هو خامته جميلة جدا، بتدي على هيمالايا، هي خليط ما بين الهيمالايا والبرنسس، بس هي أجمل من البرنسس وقريبة قوي للهيمالايا. الخيط ده تخانته محتاجة إبرة رقم 5 زي ما انت شايفة كده، بس هنشتغل البليسيه بتاع الإبرة رقم 4، كانت مش معايا جبتها لكم، فأنا هشتغل البليسيه نفسه بإبرة رقم 4، أما السكرت نفسها هشتغلها بإبرة رقم 5. تمام كده. هتحتاجي كمية الخيط بالنسبة لسن 7 سنين، هتحتاجي حوالي 150 جرام من دي و150 جرام من اللون الأسود. تعالوا نبدأ مع بعض. وطبعا أنا كنت مجهزة ايه اللي هنا اللي هو الكمر بتاعنا، وعشان هو باللون الأسود فأنا هعمله لكم باللون الأبيض عشان نشوف الغرزة بتاعته. تمام. وبعد كده نشوف احنا هنكمل السكرت بتاعتنا ازاي. تعالي بالإبرة اللي هي الصغيرة، إبرة رقم 4، نعمل الكمر. هنسيب مسافة كده ونعمل حلقة البداية. تمام. وهتعملي عدد سلاسل بعرض الكمر اللي انت عايزاه، بالعرض. شوفي العرض اللي انت عايزاه عرض كام ونعمل العرض بتاعنا. هتعملي 10 غرز 12، بصي يعني اعملي العدد اللي انت عايزاه. شوفي انا هعمل عدد عشوائي اهوت ومش هعد، عادي خالص. ده العدد بتاعي. مثلا انا هفترض انا عايزه الكمر مقاسه المقاس ده، حلو كده بالنسبه لي المقاس ده. هروح مزوده غرزه. تمام. وهروح للغرزه الثانيه، هعمل غرزه حشو. الغرزه اللي بعدها هنعمل برضو غرزه حشو، وفي كل غرزه من الغرز بتاعتي دي غرزه حشو. ويفضل هنا يكون معاكي 2 ماركر، عشان الحقيقه الغرز بتتوه منكم هنا في الغرز دي. ودي الغرزة الأولى أنا هحط فيها الماركر، عشان اللي بيحصل إن ساعات الغرز بتتناقص معاكم وبتروح منكم، فالأفضل خلي معاكي بدل ما كل شوية تعدي، لا حطي ماركر في البداية وفي النهاية. في كل غرزة أنا هعمل غرزة حشو. تمام. في كل غرزة من الغرز غرزة حشو عادية خالص السطر الأولاني. طبعا بتكوني انت كده خلاص عاجبك مقاس الكمر ده، ما تتحكميش بمقاسه. لذلك انا قلت لك مش شرط اي عدد. انا بالنسبه لي عملت كام غرزه حشو؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انت اعملي العدد اللي انت عايزاه. هرتفع غرزه ودايما مش معاكي في العدد، هتلف الشغل. الغرزه الاولى اللي هي دي غرزه الارتفاع، صح كده؟ ودي الغرزه الاولى لها حرفين، ادي حرف وادي حرف. هدخل في الحرف الخلفي. تمام. قلت لي غرزة الارتفاع دايما مش معانا في العدد، هدخل فيها واعمل غرزة حشو. الغرزة التانية انا عندي السلسال له حرفين، هدخل فيه الحرف الخلفي برضو نعمل غرزة حشو. وهنا برضو لازم احط ماركر زي ما انت شايف. بصي الغرزة الاولى بصي بتقع بتوه، ممكن وارد ان انت تزودي او تنقصي. خلينا دايما في الامان كده. في كل غرزة زي ما انت شايفة بدخل في الحرف الخلفي، اسحب الخيط واعمل غرزة حشو من الحرف الخلفي
كده طالما انا حاطه ماركر انا مش هعد وهبقى مرتاحه، وكمان هتبص تلاقي العدد طالع معاكي مظبوط. تمام. انا بشتغل كده بالطريقه دي، بعتمد ان معايا اخوات مبتدئين وبيعانوا من موضوع تناقص الغرز. تمام. دي الغرزه الاخيره اهيت اللي هي فيها الماركر، هعمل فيها غرزه حشو. هرتفع غرزه ومش معايا في العدد، هروح للغرزه اللي هي الاولى. الارتفاع ماليش دعوه بيها، الغرزه الاولى من الحرف الخلفي اهو، هعمل غرزه حشو. في الغرزه الثانيه من الحرف الخلفي برضو هعمل غرزة حشو، وهنقل الماركر شايفين اتعب شوية في نقل الماركر، بس هيريحك ان انت تفكي او يتناقص معاكي او تعدي. في الحرف الخلفي اهو هنعمل غرزة حشو، برضو في الحرف الخلفي هنعمل غرزة حشو، وفي كل غرزة من الغرز هنعمل غرزة حشو في الحرف الخلفي اهي. سهلة جدا. طبعا انا بعمل بالابرة الاصغر. دي غرزة اول غرزة، هاخد الحرف برضو الخلفي هعمل فيه غرزة حشو. هرتفع غرزة ومش معايا في العدد، واروح للغرزة الاولى، هدخل في الحرف الخلفي وبرضو اعمل غرزة حشو. في الغرزة التانية برضو في الحرف الخلفي واعمل غرزة حشو، وانقل الماركر معايا. وانتي بتنقلي الماركر خلي بالك ما ينتش معاكي اي شغل. تمام. في كل غرزة هنشتغل من الغرز بتاعتنا غرزة حشو، وكل السطور هنعملها بالطريقة دي. هتجيبي مقاس البنوتة، انا هحطلك جدول المقاسات في صندوق الوصف. البنوتة اللي احنا بنعمل لها الشغل بتاعها 7 سنين، مقاس وسطها عندنا 67 غرزة، 67 سنتي قصدي، احنا مش بنتعامل بالغرز، احنا بنتعامل يا جماعة بالسنتي. تمام. اخر غرزة اهي هعمل فيها، وبعد كده هرتفع. هتشتغلي كده مقاس وسط البنوتة من الجدول لو هي مش قدامك، والافضل ان انت تقولي لو انت بتعملي لاي عميل فانت قولي لاصحاب البنوتة قولي لهم عايزة مقاس الوسط. هتكملي بقى بالشكل ده كده بنفس الطريقة دي ونفس الشكل ده. انا عملت كده مقاس البنوتة اللي عندي بالسطور دي. انا فضلت اشتغل، المفروض ان عندي البنوتة وسطها 67 سنتي، يعني النص كام؟ لو قلنا 60 30 و3 ونص او 4 يبقى 34. فانا لو اشتغلت لحد 34 على راحة الكمر كده هتطلع الجيبة واسعة جدا على البنت ومهرولة، زي بالظبط فكرة الطاقية. ما ينفعش اشتغل على راحة كده، لانها كانت اخت بعتت لي وقالت لي انا بشتغل الطاقية على قد دوران راسه بتطلع الطاقية واسعة. طبعا لان انت اشتغلت على راحته، نسيتي ان ده بيمط ولسه مع الاستهلاك هيمط معانا، فيبقى اذا اعمل دوران وسط البنوتة ناقص 8 سنتي، او لو بالنص كده يبقى ناقص مثلا ايه، نقول 4 سنتي او 5 سنتي. بصوا انا المفروض اعمله 34، بصوا انا ناقصه كام؟ تعالوا نشوف كده، ادي 1 2 3 4 5 6 سنتي، يعني انا عارفين ان انا ناقص كام؟ 12. تخيلوا بقى 12 وانا مش خايفه. ليه؟ لان لما هينط بصوا شايفين شايفين جاب ال 34. احنا عايزين الوسط حابك على البنت، ما ينفعش ان انا اعمله براحته كده على قدها بالظبط، هتيجي تلبسه تلاقيه واسع. اتفقنا على الكلام ده؟ يبقى انت ايه، انا بالنسبه لي انا عملت النص ناقص اهو. تعالي نعيد تاني معلش، انا 27 تمام، المفروض كنت اعمله 34 يعني 7 سنتي، يعني الدوران عملته ناقص 14. ناس هتقول لي كتير، ده المفروض ان احنا نعمل 5 سنتي و4 سنتي بس. انا بقول لا، انا بضرب كل القواعد عرض الحائط وبقول لا، هيطلع معاكي الكمر واسع خلاص. بس في شرط في السطور دي عديها، ان لازم عددها يقبل الاسم على 3. اتفقنا؟ لان انا غرزتي عايزه 3 3 3 3 3 وهكذا، فيبقى لازم عدد السطور بتاعتي تقبل اسم على 3. تعملي ايه؟ تعدي كده كده، ده 1 2 3 ماشي، 1 2 3
1 2 3 1 2 3، تعدي كده. فاهمه ازاي؟ تفضلي تعدي كده، تلاقيه عدد الابر القسم على 3. احتجت سطر تزوديه زوديه، احتجت نقص سطر تفكيه فكيه، حسب ما انت عايزه. يبقى ده القمر بتاعنا. تعالي بقى خلصيه، انا هعد السطور بتاعته اللي انا عملتها، عدد الابر القسم على 3، وتعالي نشوف هنعمل ايه. عديت السطور بتاعتي ولقيت نفسي انا عامله 126، وكانت عامله كام سطر زياده، فكيتهم اهوت باين من الفك. تعالي بقى نعدل الشغل بتاعنا. طبعا القمر ملوش لا وش ولا ظهر. هبدا اعمل ايه؟ تعالي نشطبها بقى. هتني القمر على 2 كده، هدخل في الغرزه الاولى تحت الحرفين، وفي اللي قصادها برضو هسحب الخيط من خلال الناحيه دي، ومن خلال كمان الناحيه دي، وارجع اسحبه من الابره من الحلقه اللي كانت على الابره. كده عملنا منزلقه. نرجع ندخل في الحلقه الثانيه، وهنا قصادها في الحلقه الثانيه. طبعا انا بعمل غرزي ضيقه، عشان كده في التصوير بتبقى ايه صعبه الدخول شويه. هسحب الخيط وارجع اسحبه، وارجع اسحبه من الغرزه اللي كانت على الابره. في الغرزه الثالثه، وهنا في الغرزه الثالثه هسحب الخيط من خلال الناحيه الثانيه، من خلال الناحيه اللي انا فيها، ومن خلال الحلقه اللي كانت على الابره. نرجع نكرر في الغرزه اللي بعدها، وبعدين في الغرزه اللي بعدها هسحب الخيط وارجع اسحبه، وارجع اسحبه من خلال الغرزه اللي كانت على الابره. شايفين؟ دي طريقه التقفيل. وبصوا هنا كانها ايه، ما وصلناش. شايفين اهو، كاننا ما وصلناش. هتكملي كده لحد اخر الشغل، وتعالي بقى نشوف هنعمل شغلنا ازاي. خلصت اخر غرزه، وخلاص هشيل الابره الصغيره واجيب الابره الكبيره اللي انا هشتغل بيها. انا كنت بقفل هنا من على الظهر، تمام؟ يبقى هقلب كده بحيث ان انا اكون على الوش ده. كده الوش بتاعي زي ما انتم شايفين مش باين ان انا هنا ايه مقفله اهو. بعد كده هسيب الخيط ده مش هقطعه، واجيب الخيط اللون التاني، هدخل في الغرزه الاولى، هسحب الخيط التاني واسحب الغرزه دي كانها منزلقه، تمام؟ هسيب الخيط ده كده مش هشتغل عليه، وبعدين هجيب الخيط البدايه اشتغل عليه عشان اشطبه بالمره. هدخل في الغرزه تاني، هدخل في الغرزه زي ما انت شايفه كده، وهعمل غرزه حشو. اتفقنا؟ واخد خيط البدايه اشتغل عليه، هلف الخيط على الابره، هعد 1 2، وفي الغرزه الثالثه هدخل فيها هعمل عمود، وبعدين التاني 2 سلسله، هرجع تاني هدخل في نفس الغرزه، وهنا الدخول بيبقى صعب شويه، التأسيس بس التاني. كده انا عملت صدفه رباعيه عباره عن 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود. هعد 1 2 3، وادخل في الغرزة التالتة اعمل غرزة حشو. هلف الخيط على الابرة واعد 1 2، وفي التالتة هعمل صدفة، ادي كده عمود، التاني 2 سلسلة، نرجع في نفس المكان عمود، التاني. هعد، بص انا بقرب الكاميرا زيك اهو، تمام؟ ادي غرزة 2، في التالتة هعمل غرزة حشو، هلف الخيط هعد ادي 1 2، وفي الغرزة التالتة هعمل صدفة. الصدفة بتاعتي عبارة عن
عمود التاني 2 سلسلة، نرجع تاني عمود التاني. تمام. انا بقرب الكاميرا معاك اهو عشان اشوف زيكم. ادي 1 2 وفي التالتة بصوا التالتة هتيجي قصاد ايه، بصوا فرق غرزة واحدة. احاول انزل تحت كده عشان اخد الايه غرزتين مع بعض، ما تبقاش ضعيفة غرزة الحشو. هلف الخيط، هعد ادي 1 2 وفي التالتة هنعمل صدفة، يبقى تكررنا السطر كله بالشكل ده. ادي كده اول عمود، وبعدين العمود التاني 2 سلسلة، هرجع تاني في نفس المكان عمود 2، هعد معاكم اهوت 1 2 وفي التالتة نعمل غرزة حشو، وتكرري السطر بتاعك بالشكل ده ما بين غرز صدفات وما بين حشو. خلصي السطر بتاعك كله داير ما يدور، وتعالي بقى نشتغل ونشوف شكل الجيبة اللي احنا عملناها بناء على رغبة طفلة وألوان الطفلة أم 7 سنين. خلصنا السطر بتاعنا اللي هو الصدفات وغرزة الحشو في الشغل، وهنا اخر حاجة طبعا عشان كنت بادئه بحشو فانتهيت بصدفة عشان انا ظبط العدد بتاعي. وهنقفل في غرزة الحشو بمنزلقة. بعد كده هروح على غرزة العمود الاول، هسحب فيها منزلقة، هرجع انزل فيها تاني واعمل غرزة حشو، وبعدين ارتفع غرزة كده. ده العمود الاول فوق العمود الاول من الصدفة. هلف الخيط، انا بعمل العمود يا جماعة 2 مش 3 بالذات في نص الشغل. عملت غرزة حشو وغرزة ارتفاع. هروح للعمود التاني وهعمل عمود بلف، هدخل جوه الفراغ هعمل عمود بلف، هعمل غرزتين سلسلة، هلف الخيط وانزل جوه الفراغ اعمل عمود بلف. عندي هنا الاتنين عمود الباقيين من الصدفة، هعمل فوق العمود الاولاني ده عمود بلفة، وفوق العمود التاني عمود بلفة. هنتخطى غرزة الحشو ونروح للصدفة التانية. هروح على اول عمودين، العمود الاولاني هدخل اعمل فيه عمود بلفة، والعمود التاني عمود بلفة، كده نص الصدفة. في فراغ الصدفة نفسه هعمل عمود بلفة، غرزتين سلسلة، نرجع تاني نعمل عمود بلفة جوه الصدفة. يبقى جوه الصدفة عملنا عمود بلفة 2 سلسلة عمود بلفة. باقي الاتنين عمود بتوع الصدفة الباقية بتوع باقي الصدفة هدخل فيه العمود الاولاني عمود بلفة، وبعدين في العمود التاني عمود بلفة. هنتخطى غرزة الحشو ونروح للصدفة التانية، نروح للعمود الاولاني بتاعها نعمل عمود بلفة، والعمود التاني عمود بلفة، في الفراغ عمود بلفة 2 سلسلة، نرجع تاني في الفراغ عمود بلفة. باقي عندي العمودين التانيين هروح للعمود الاولاني ليها اعمل عمود بلفة، والعمود التاني اعمل عمود بلفة. يبقى ده كل شغلي على الصدفات، انا مش هشتغل على غرزة الحشو. تعالوا نكرر صدفة كمان عشان نأكدها. قلنا هنتخطى غرزة الحشو ونروح للصدفة، هروح للعمود الاولاني ليها اعمل عمود بلف. ولو عايزة تعملي على فكرة كلها تبقى نص عمود مفيش مشكلة. بعد كده عمود بلف، يعني في ناس تقولك لا انا عايزاها ايه اعملها نص عمود، فمفيش مشكلة. هدخل في الفراغ اعمل عمود بلف 2 سلسلة،
هرجع تاني في الفراغ اعمل عمود بلفة. هروح للعمودين الباقيين، العمود الاول عمود بلفة، العمود التاني عمود بلفة. للصدفة التانية هروح للعمود الاولاني ليها، نعمل عمود بلفة، العمود التاني عمود بلفة، في الفراغ عمود بلفة، 2 سلسلة، ارجع تاني في الفراغ اعمل عمود تاني بلفة، باقي العمودين بتوع الصدفة هعمل فوقيها 2، ادي 1 2. وده شغلي كله على الصدفات بالشكل ده. عايزة اقول حاجة، ما تنسيش ان انا ما قطعتش الخيط الاسمر اللي هو كان ايه بعد ما قفلنا الكمر نفسه، تمام، وقلبنا اشتغلنا اول سطر بالنبيتي وتاني سطر بالنبيتي، وانا سايبه الخيط ما قطعتوش، تمام كده. خلصي بقى السطر التاني كده بالشكل دوت على الصدفات، وتعالي نقفله سوا. خلصت السطر التاني زي ما انت شايفه، وهنا هنقفل في الغرزه الاولى. احنا عندنا في اول الصدفه في 3، في الغرزه الاولى هنقفل بمنزلقه، وعايزه الحلقه اللي كانت على الابره دي تكون ضيقه جدا، بحيث ان انا اطلع من المنزلقه، اطلع، بصي انا هطلع منها بغرزه ضيقه جدا. يعني بصوا انا عايزاها تتعبي كنتي بتشتغلي، شايفه اهي انا طلعت منها، شدتها اهيت. ممكن لو انت عايزه تعملي بابره صغيره ممكن، انا ساعات بيبقى جنب مني ابره صغيره تسحب الحاجات الصغيره دي. بصوا شايفين اهو كده انا خلصت سطرين اللون النبيتي. عايزه اشتغل سطرين تانيين اسود، هسيب النبيتي واجيب الاسود، هدخل جوه الحلقه تاني وهسحب الخيط بتاعي اللي هو الاسود. اهم حاجه وانا بسحبه، تمام سحبت اهوت، اهم حاجه وانا بسحبه اعمل حساب هنا ما يكونش مكشكش، يكون يا دوبك على القد وما يكونش زياده، تمام. هنزل في نفس الغرزه، هعمل غرزه حشو وبعدين ارتفاع الغرزه بتاعتي. ده كده اول عمود. على العمود التاني هعمل عمود، على العمود التالت اللي كان جوه الفراغ برضو هعمل عمود. اصبح انا كان عندي 2 على الاعمده وفي الفراغ في اعمده، مش كده؟ فانا دلوقتي عملت 3 بدل ما كان 2 بقى 3. هروح جوه الفراغ هعمل عمود، 2 سلسله، وبعدين في الفراغ تاني هعمل عمود تاني، وبعدين عندي هنا باقي 3، بقيت الصدفه بقى اللي هو العمود اللي كان جوه والعمودين التانيين، فكده دول هيبقوا بره الصدفه. ادي كده عمود 2 3. كده انا عندي ايه بقى؟ الصدفه بقت عباره عن ايه؟ عندي 4 اعمده، 3 بره وواحد جوه في الجزء ده، والجزء التاني واحد جوه الحلقه و3 بره، يعني 4 كده و4 كده، ما بينهم ايه 2 سلسله. هروح على الصدفه التانيه، اول عمود هنعمل عمود، العمود التاني برضو هنعمل عمود، العمود التالت عمود، العمود الرابع اللي هو يعتبر نص الصدفة بتاعتي عمود، وبعد كده بنعمل 2 سلسلة، نرجع نكرر، هنعمل جوه الفراغ عمود، بقى عندي ال3 أعمدة دول هعمل فوق كل عمود عمود، وهنا التزايد بتاعي بيحصل فيه السكيرت أو الجيبة، تمام. ادي عمود وبعدين التاني وبعدين التالت. نكرر صدفة تانية عندها 3 أعمدة، هعمل فوق العمود الأول عمود، فوق العمود التاني عمود، فوق العمود التالت اللي كان أساسا جوه الفراغ عمود، هزيد لها عمود ان انا هعمل جوه الفراغ عمود، وبعدين 2 سلسلة، وبعدين نرجع تاني نعمل عمود، وبعدين نعمل على ال3 أعمدة اللي باقيين فوق كل عمود عمود. ادي عمود التاني
التالت. تمام. تعالي نكرر واحدة كمان. عندنا الصدفة ديت او الزجزاجة دي عندها 3 في الاول، دي اول عمود، وبعدين تاني عمود، تالت عمود، جوه الفراغ عمود، وده التزايد بتاعي وعبارة عن 2 سلسلة وبعدين عمود كمان، ده التزايد بتاعنا. بعد كده عندنا التلاتة، هنعمل فوق كل عمود هنعمل عمود. أصبح عندي الوحدة بتتكون عندي من 4 يمين و4 شمال اهو، 1 2 1 1 2 3 4، وبعدين غرزتين، بعدين 1 2 3 4. هتكرري السطر كله بالشكل ده. خلصي وتعالي نقفله سوا. خلصت السطر التالت بتاعي، ادي 1 2 3. طبعا الاولاني كان صدفة عادية وبعد كده 2، وبعد كده هقفل فيه الغرزة الاولى بمنزلقة، بس لازم تكون اللي على الحلقة ضيقة جدا. هدخل فيها هقفل بمنزلقة. شايفين انا بطلع المنزلقة بالعافية عشان ما يبانش ان انا مقفلة هنا. بعد كده السطر اللي جاي ده هعمل فيه تركاية، السطر ده بس، وبعد كام سطر هقولك نكرره تاني. احنا كنا الاول بنعمل من اول عمود مش كده، فانا همشي لغاية العمود التاني. العمود الاولاني مش هعمل عليه في الوحدة، هروح لغاية العمود التاني بمنزلقة. تمام اهو، وبعدين هرتفع 1 2 اللي هو ارتفاع العمود بتاعي. يبقى انا فوتت ايه؟ عمود. هروح ليه التالت هعمل العمود التاني، هروح للرابع اعمل العمود التالت. هاجي في الفراغ هنا كنا بنعمل عمود 2 سلسلة عمود، هعمل 2 عمود، ادي 1 2 2 سلسلة، نرجع في نفس الفراغ نعمل 2 عمود. يبقى السطر ده متغير عن السطور اللي فاتت. اولا انا تلاشيت عمود في بداية الوحدة، تمام، وزودت عمود. يعني انا بدل ما كنت بعمل عمود 2 سلسلة عمود، بقيت اعمل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. السطر ده خليكي فاكراه، هقولك عليه السطر ابو 2 عمود في الفراغ. بعد كده هلف الخيط واروح للعمود اللي جاي، هعمل عمود، العمود اللي بعده عمود، وبعدين العمود التالت عمود. كده انا عملت كام عمود؟ 2 4 5. في فاضل في الوحدة عمود هفوته. تمام، زي ما فوتت عمود من الوحدة دي هفوت عمود من اول الوحدة اللي جاية. مش انا فوتت عمود في اولها نفس الكلام، يبقى انا هفوت عمود في اولها وهفوت عمود في اخرها. كذلك الوحدة اللي جاية اهو. يبقى انا هعدي ايه؟ العمود ده بتاع الوحدة الاولانية اللي كانت في ايدي، والعمود ده بتاع الوحدة الجديدة، واروح للعمود الايه اللي بعده. هعمل عمود التاني، التالت، هعمل في الفراغ الرابع، وبعدين الخامس. بعد كده 2 سلسلة، هلف الخيط وانزل هنا اعمل عمودين، ادي الاول وبعدين التاني. هراعي ال3 اعمدة دول، اعمل 3 عشان افوت الرابع. هعمل ادي كده العمود التالت، الرابع، الخامس. ده تكراري في السطر ده. تعال نكرر وحدة كمان. هفوت 1 2 واروح للتالتة، 1 2، واحدة بتاعت الوحدة اللي في ايدي اللي انا خلصتها، وواحدة بداية الوحدة الجديدة. يبقى افوت 1 2 واروح للايه؟ للتالتة. ادي كده عمود، وبعدين التاني، بعد كده التالت، جوه هنعمل الرابع والخامس. خلصت نصها، ابدأ اعمل 2 سلسلة، اعمل النص التاني، ابدأ بعمود
في الفراغ، التاني في الفراغ. بعد كده هروح عندي 3 أعمدة هعمل فوقهم 3، 1 2 3. تعالي نكرر كمان. هلف الخيط هفوت 1 2 واحنا عرفنا الاتنين دول ليه. ماشي 1 2 واروح للتالتة، هعمل هنا عمود، التاني، العمود التالت، الرابع هنعمله جوه الفراغ، والخامس جوه الفراغ، وبعدين 2 سلسلة. هنعمل عمود جوه الفراغ، التاني، هروح على ال3 أعمدة دول هعمل كده أول عمود، تاني عمود، وبعدين تالت عمود، ونفوت الرابع. السطر ده هعمله كده بس المرة دي. تمام. انا عملته ليه كده؟ عشان انا عايزة افرد الشغل وادي للزجزاج زي ما انت شايفه. بصي اداني ايه عمق اكتر للزجزاج. خلصت السطر ده، تعالي نقفله وتعالي نشوف السطر اللي جاي هنعمل ايه، وكمان ممكن نبدل اللون. خلصت السطر اللي انا قلت لك احفظيه، لان السطر ده هنكرره مره كمان على مدار الجيبه، يعني ده كده مره وكده هنكرره مره تانية، بس بعد عدد من الاسطر اللي جايه برضو هنقول فيها ايه اللي هنعمله. تمام. المفروض بنفوت 1 2 ونقفل في العمود بتاعنا، والعمود بتاعنا هو ارتفاعه 2 بس، فهقفل بمنزلقه. تمام. قفلته بمنزلقه. المبدأ في السطور اللي جايه ان انا دايما هفوت الغرزه الاولى والغرزه الاخيره، زي ما انا في السطر ده كنت بفوت الغرزه الاولى والغرزه الاخيره. تمام. برضو في السطور اللي جاي هعمل كده. فانا هروح هنا همشي منزلقه، ولو بتسحبي بنفس الخيط بتعملها لون واحد هتسحبي بنفس اللون، لكن لو بتلوني هتسحبي اللون التاني. تمام اهو. بعد كده هرتفع غرزه 2، ارتفاع العمود بتاعي غرزه 2، وزي ما انا قلت لك لازم اهم حاجه السحبه دي تكون مرتاحه. بعد كده هروح للعمود اللي هو التالت اعمل التاني، العمود الرابع هعمل التالت، العمود الخامس هعمل الرابع. يبقى المبدأ ايه في السطور اللي جايه كلها؟ ان انا هسيب اول عمود وهسيب اخر عمود. جوه هعمل عمود، 2 سلسله، عمود تاني. يبقى احنا هنمشي السطور كلها زي بعض، ان احنا المبدأ ايه؟ نفوت اول عمود ونسيب اخر عمود. تمام. بس السطر ده بس اللي قلت لك عليه المميز، اللي عملنا فيه 2 عمود 2 سلسله 2 عمود، ده هنكرره كمان لما نعمل السطر ده 7 سطور، نرجع نكرر ده تكرار واحد ونرجع نكرر تاني ده معاه. هعمل هنا على يمينها او على يساره كده عمود، التاني، التالت، كده ايه الرابع. يبقى انا المجمل عندي كام؟ 5. تمام. 6 عمود في الاول وعمود في الاخر، وبعدين عملت 4 وهنا 4، وفي المنتصف عملت عمود 2 سلسله 2 عمود. تعالي نكرر. هنسيب 1 2 اهو. خلاص المبدأ احنا ماشيين عليه. 1 2، واحد بتاع اللي انا خلصتها دي، والتاني ده بتاع اللي لسه هبدأ فيها. تمام. هسيب 1 2 واروح للتالتة، هعمل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس هعمله في الفراغ، هعمل 2 غرزة سلسلة، ارجع تاني اكرر عمود في الفراغ، 4 الأعمدة على العمود الأول، العمود التاني، العمود التالت، على العمود الرابع، عشان يبقى كده تمموا 5 باللي كان في الفراغ. نكرر تاني. هنلف لفة. المبدأ هنسيب 1 2 ونروح للتالتة، نعمل عمود، التاني، التالت، الرابع، العمود الخامس في الفراغ،
2 سلسلة، في الفراغ هنعمل عمود، وبعدين نعمل 4 على يساره، ادي 1 2 3 4. زي ما انتوا شايفين كده. هتكملي السطر كده وتقفليه. هتكرري السطر ده اللي احنا قلنا بنفوت ايه غرزة التانية، تمام، وبنعمل على الأضلع وبعدين نعمل جوه في الفراغ عمود غرزة عمود. هتكرري السطر ده 6 سطور. بعد 6 سطور هترجعي تكرري السطر ده بنفس المبدأ ان احنا بنسيب عمود 2 ونعمل فيه التالت ونعمل بقية الأعمدة، بس هنعمل جوه ايه 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، هيبقى ايه السطر السابع. يبقى انا هعمل 6 من ده، في السابع هكرر ده، هرجع بعد كده في الثامن اللي بعد منه. يعني انا مثلا ايه هحط هنا ماركر اهو، مثلا ده كده السطر المميز بتاعي، مش كده اهو. هكرر السطر التاني اللي بعد منه ده 6، بعد ال6 اروح مكرره ده المميز ده، تمام. بعد السطر المميز ده ما اكرروش تاني خالص، ارجع اكرر بقى بطول الجيبه بنفس النمط بتاع الايه اللون اللي هو النبيتي ده، اكرره لحد الطول اللي انا عايزاه. تشكيله الالوان شكلي زي ما انت عايزه. انا هنا بعمل سطرين سطرين من اللون النبيتي وسطرين من الاسود حسب البنوته، زي ما قلت لكم هي اللي طالبه اللون. يعني انا هنهي الجيبه باللون الاسود، انت تقدري تعملي تكرارات زي ما انت عايزه. يعني انت تقدري تعملي الكفر مثلا لون، وبعدين بقيه الجيبه كلها لون، وتحت الديل من تحت مثلا حوالي 6 سطور ولا حاجه، كل سطر تشكليه لون لون لون، كل سطر يبقى متشكل لون واحد، بحيث يبقى واخده ايه الكنار بتاع الجيبه هو اللي مشكل خط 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 كده. شكلي تركيبه الالوان زي ما انت عايزه وزي ما انت حابه، تمام كده. يبقى زي ما انا قلت لك تاني، هعيد الكلام معلش تاني. السطر المميز اللي فيه العلامه ده بقى انا عملت بعد منه السطر ده، السطر ده هكرره 6، بعد ال6 هروح مكرره في السابع هكرر ده، بعد السابع هرجع تاني اكرر ده بحسب الطول اللي انا عايزاه، وانهي الجيبه بقى بالشكل اللي انت شايفاه الجميل ده. الجيبه هتطلع حلوه جدا. انا مستنيه ومتشوقه اشوف الوان حسب رغبه البنوته. يعني حتى البنوته طلبت وقالت انا عايزه نهايه الجيب او السكيرت، عايزه نهايه السكيرت يا طنط باللون الاسود. طب حاضر يا حبيبتي، طب اختاري الوان تانية. قالت لي لا انا عايزه الالوان دي. فاحنا هنمشي ورا راي البنوته، وتعالوا نشوف راي البطله بتاعتنا في الفيديو ده ايه. انا صراحه بعتبرها البطله ان انا طوعتها ان انا اشتغل لونين غامقين مع بعض، بس هم حلوين لنا ككبار، اما كاطفال كان نفسي ان انا اعمل لها الوان منوره وحلوه، بس بقى ده طلبها واحنا لازم ننفذ طلبهم. هم اجيال لهم راي تاني غيرنا. انا هكمل وتعالوا انا وانتوا نشوف راينا في الالوان. بس المهم ان احنا اتعلمنا جيبه حلوه. زي ما قلت لك تقدري تعمليها بونشو كمان، هيبقى بونشو حلو قوي. تقدري تعمليها بونشو مفتوح، ان انت ما كنتيش قفلنا الكمر، كنا خلينا الكمر مفتوح وفضلنا نروح ونيجي كان برضو هيديني بونشو حلو قوي وجميل. برضو البونشو امشي بنفس الطريقه اللي انا مشيت بيها. هخلص السكرت وتعالي نشوفها شكلها ايه. نقفل بقى السطر بتاعنا، والحقيقه انا هضطر ان انا الضم خيط جديد عشان اعمل اخر سطر في اخر غرزتين في اخر عمود، مش هسحبهم بقى بالخيط بتاعي، وده طريقه لوصل الخيط، وهنا هسحبهم بيه. وبعد كده قلنا هنقفل فيه الغرزه، مش الاولى، الغرزه الثانيه هنقفل بايه بمنزلقه، تمام. وهنا الوصله اللي انا وصلتها دي اربطهم كده ربطه خفيفه، وبعدين ابقى بالابره اشطبهم، تمام. بالابره الايه تشطيب نشطبهم. نعمل سطر بقى اللي هو الاخير، اللي هو هيخلي لي الشغل ايه بتاع الديل متين شويه، لان انا لو سبت الشغل بالشكل ده كده هيبقى ضعيف وسهل ان هو يتمط. نبدا نعمل بقى ايه، هنعمل غرزه حشو. هدخل في الغرزه اللي انا قفلت فيها منزلقه، هرتفع واعمل غرزه حشو. وممكن تجيبي ماركر هنا تحطيه في الغرزه، بس هعمل غرزه تانية بس عشان ايه نعرف نتحرك، تمام. وفي الغرزه اللي بعدها كمان غرزه حشو. هجيب الماركر واحطه في الغرزه الاولى عشان ما تتوهش مني، طبعا احنا بنعمل باللون الاسود. وبعدين في الغرزه اللي بعدها غرزه حشو، واللي بعدها حشو، وبرده اللي بعدها حشو. وصلنا للايه للقمه. وصلنا للقمه، يبقى احنا عملنا هنا فوتنا اول غرزه زي ما قلت لك، وعملنا في الغرزه الايه الثانيه عملنا حشو، في كل غرزه عملنا حشو. وجينا هنا
في الفراغ هنعمل حشو 2. تمام. وبعد كده هروح على كل عمود هنا برضو هعمل حشو. تمام. في كل عمود هنعمل حشو. وصلنا للعمود الاخير في الوحدة، في الزجزاجة الواحدة، ده العمود الاخير بتاعها. هاخد العمود الاخير بتاعها هسحب منه غرزة وهسيبها مش هعملها، واخد العمود الاولاني بتاع الزجزاجة التانية برضو هدخل فيه، وبعد كده اسحبهم حشو مع بعض كده. انا عملت لهم تناقص. بعد كده هنا هعمل حشو، وفي العمود ده برضو حشو، وفي كل عمود بنعمل حشو. تمام اهو. نيجي على الفراغ بنعمل 2 حشو، 1 2. ارجع تاني في كل عمود من اعمدتها بعمل حشو ما عدا العمود الاخير. تمام. الاخير اهو هاخده مش هعمله، وهاخد الاولاني من الزجزاجة الجديدة هعمل لهم تناقص، وارجع تاني اكرر بنفس الطريقة ونفس النمط زي ما انت شايفة كده. بصي شايفة احنا بس بنمتن الحرف، لان الحرف زي ما انت شايفة كده، وانت كان ممكن هنا في البداية تحطي ايه ماركر عشان في غرزة البداية، عشان ايه ده طبعا بالاسود ممكن مش هيبقى واضح. احنا بس ايه بنسوي، لان لو سيبناها كده او بصي عاملة ازاي ممكن سهل تتنتش، لكن كده متينة. تمام. الحرف متين. ولو انت عايزه تزودي الزاويه شويه اعملي في هنا 3 مش 2. انا مش حابه ازودها قوي، هي كده بالنسبه لي حلوه، لكن انت حابه في الفراغ اعملي 3. تمام. عشان تديكي بوزه زياده شويه. اما هنا في الجزء ده بتعملي تناقص، ايه الغرزه الاخيره مع الغرزه الاولى بتاخديهم ايه مع بعض، وعشان تمشي بنفس الزجزاج. خلصي بقى الديل وتعالي نقفل سوا حرف الديل، عشان برضو نقفله بطريقه شيك وانيقه، عشان ده الديل احنا بنزينه عشان يبقى شكله حلو. حاجه تانية عايزه اقولها لك، انت ممكن تعملي حشو كل 3 حشو تعملي بيكو تزينيها اكتر لو انت عايزه زينه اكتر، بس انا الحقيقه انا عايزاها سيمبل بسيطه، لان الغرزه نفسها رسمه نفسها فهي مش مستاهله رسمه على الديل. بس انا بقول لك فكره يعني، ان انت كل 3 تمشي كل 3 حشو 3 وتعملي 3 حشو تعملي بيكو 3 حشو، في الثالثه تعملي بيكو، يعني تمشي 2 وفي الثالثه بيكو 2 وفي الثالثه بيكو، وهكذا. كملي الديل بقى باللي انت عايزاه بالطريقه اللي انت عايزاها. كمان ممكن تعملي فكره تانية، تعملي الحشو العكسيه، ان انت بتيجي اللي هي الحشو اللي بتيجي بالعكس، برضه هتبقى مزينه الحرف وهتبقى جميله جدا. حسب اختيارك وحسب ذوقك، انا اديتك افكار، يعني انا هعمل فكره بسيطه واديتك فكرتين تانيين. هخلصها وتعالي بقى نشوفها هنقفلها ازاي. خلصت داير ما يدور غرزه الحشو اللي انا قلت لك عليها زي ما انت شايفه كده، وهنا دي اخر غرزه، وطبعا ايه فاضل اخر غرزه واول غرزه لان احنا كنا عملنا في الثانيه، فقلنا اخر غرزه هنعمل فيها حشو مش هخلصها، وبعدين الغرزه اللي بعدها اللي هي غرزه العمود حشو، وبعدين هسحبهم الثلاثه مع بعض، وبعد كده هنقفل بمنزلقه. بس المنزلقه بتاعتي هسحبها ازاي؟ هسحب الخيط كده شويه، وهاجي في الغرزه اللي انا حاطه فيها الماركر هجيب ابره ارفع شويه. دي الغرزه الاولى بتاعتنا. الناس بتسحب دايما بتسحب من هنا كده، وبعدين تسحب الغرزه بتاعتها وتقفل، مش كده؟ بدل ما اسحب من قدام انا هسحب منين؟ من الخلف كده، وهجيب الحلقه اسحبها ورا كده عشان انا عايزه شغلي يبقى نظيف. سحبتها اهي، بس بدل ما انا سحبتها قدام سحبتها من الخلف، وبعد كده هلف واسحب غرزه واقفلها. اصبح انا دلوقتي قفلتها منين؟ بصوا قفلتها من الخلف، بقت كده نظيفه جدا. طبعا هتشطبي الشغل بتاعك بقى باي شكل من الاشكال، سواء بابره التنظيف او بابره الكروشيه. هتسحبي الخيط بتاعك ما بين الغرز وتشطبي الغرزه بتاعتك. تمام كده. وزي ما انت شايفه استحاله تعرفي ان ده مكان ان احنا قفلنا فيه او شطبنا الشغل فيه. دي كده الجيبه احنا خلصناها. الجيبه حلوه قوي وجميله، هي خدت 400 جرام، 200 جرام اللون اللي هو النبيتي، وال 200 جرام اللون الاسود. طبعا تقدري تعمليها باي الوان انت عايزاها. انا بوريكي بصي تفاصيل الجيبه اهي حلوه قوي وسهله وبسيطه. احنا قصدنا ان احنا نعملها سهله وبسيطه، بس زي ما انت شايفه بصوا الناس اللي بتحب الجيبه من فوق بتبقى من هنا فيها كسر، شايفين عاملين زي ما يكون الكسر. بص انا بقربها لك اهي، الكسر تحس ان هي ايه شكلها جميل جدا. وبعدين طبعا جايه بقى على الافازيه نفسها حلوه قوي. اعمليها باي مقاس للكبار والصغار. ادي كده الجيبه.
أتمنى الشرح يكون سهل وبسيط، ما تنسيش تعملي لايك وشير للفيديو، وإذا كنتِ جديدة في القناة أنا بارحب بيكِ وباقول لِك أهلًا وسهلًا نورتيني، من فضلِك دوسي على زر الاشتراك وفعّلي زر الجرس عشان يوصلِك إشعار بكل جديد أنا باقدمه، وإلى لقاء آخر في حلقة قادمة إن شاء الله.